وهجمه للاتحاد المونستيري. وقت مستقطع لبوجينيتش مدرب الاتحاد المونستيري، ويعلاه على انتصار في دربي الساحل. العين عمرها ما تعلى على الحاجب. l'Étoile فريق كبير والنجم يمرض ولا يموت. جمهور كبير حاضر يساند. الدقيقة الأولى l'Étoile بحث عن برشا وقت باش يرجع في اللقاء، وكي رجع ما فكش انتصاره وما خلاش الاتحاد ياخذ أسبقية أخرى. مبروك علينا انتصار سادس هذا الموسم، وحظ أوفر للاتحاد المنستيري في الهزيمة الثانية هذا الموسم. équipe jeune، équipe قوية، équipe جارحة، صحيح ما تلعب شيء، نزلنا في الجولة الثانية مرحلة أولى، لكن استناونا في شهر جانفي، استناونا بعودة عمر أبو علاك وعودة حمدي براك باش تتولد تكون أقوى وأقوى وأقوى. برافو للجمهور حاضر اليوم، برافو للجوارات، وبرافو للمدرب سمير بوتن. بالرغم جولة 4-1-4 عامل بدني أثر، لكن في الديربي يبقى ديربي.